अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल बकरा आयत नंबर 36 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. آمنت بالله صدق الله العظيم.